السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بروش أو دبوس لتزيين الملابس، وممكن نستخدمه كمان على إنه ميدالية على شكل خروف. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هبتدي اشتغل معاكم بلونين، عندي اللون الابيض واللون اللي هو البيج، ممكن كمان استخدم البني، ممكن تستخدمي الكافيه، يعني الالوان كلها اللي هي مديه على اللون البني. ممكن كمان لو انتوا حابين تعملوا راس الخروف باللون الاسود برضك تستخدموا الاسود. هطبق معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. لكن طبعا انت لو هتعمليه بروش او دبوس للملابس بتستخدمي الخيوط اللي هي بتكون رفيعه مش متوسطه السمك، زي مثلا اليس ديفا بتقدري تستخدميه، او ناكو بنفس سمك اليس ديفا، او اي خيوط متاحه عندك بنفس سمك الرفيع اللي احنا قلنا عليه. طيب في البدايه احنا بنستخدم زي ما قلنا لونين. هنبتدي اول حاجه نبتدي نعملها هي القدم، وبحتاج ماركر وبحتاج ابره كمان للخياطه والمقص بتاعنا. في البدايه ببتدي اكون الراس، يعني احنا ممكن نكون رجلين او راس، خلينا في الراس دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. على 2 من الاصابع بسيب مسافه من الخيط، وعلى 2 من الاصابع هبتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. مش بجيب الخيط جنب بعض، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف في ايدي الناحيه التانية، تكون عندي هنا حلقتين. بنزل من تحت الحلقه الاولى وبسحب من تحتها الحلقه التانية. ابرتك زي ما هي، لف ايدك الناحيه التانية، خرجي الخيط من على ايديكي واحده واحده، وتاكدي ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. خيط البدايه بتحافظي عليه عشان يقفلك الدائره السحريه في النهايه، اما الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ما اقدرش طبعا اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. ازاي بنقفلها؟ طيب بيكون عندي على الابره حلقه، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف خيط واخرج منها. اول حاجه ببتدي اشتغلها داخل الدائره السحريه 8 غرزه حشو. لو انا حاسه ان سنتر او مركز الدائره واسع شويه، شدي خيط البدايه، ضيقي المركز زي ما انت عاوزه. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسم الله، بخليها على الابره وبنزل بدون ما الف الخيط ولا حاجه داخل الدائره السحريه. اسحب من الخلف الخيط واخرج تاني زي ما احنا شايفين معايا حلقتين. هلف الخيط واخرج من الحلقتين تاني، بكرر حلقه على الابره، ادخلي داخل الدائره، اسحبي الخيط واخرجي تاني، معاكي حلقتين، اسحبي الخيط واخرجي منه. ده 1 2 3 4 5 6 7 8. في نهاية السطر الأول كله ببتدي أشد الخيط، خيط البداية طبعا عشان أقفل مركز أو سنتر الدائرة. السطر اللي جاي بيكون تزايد على كل الغرز، انكريز، تزايد على كل غرز، يعني بشتغل على كل غرزة مرتين. هبتدي أدخل في الغرزة الأولى وأضيف معايا كمان خيط البداية وأشتغل بدون ما اقفل بمنزلقه وارتفع، لا انا ولا بقفل ولا برتفع، ماشيه بشكل حلزوني مستمر كده 1. وهبتدي بقى هنا اضيف الماركر بتاعي علشان اعرف بدايه السطر بتكون فين. وكمان مره في نفس الفراغ غرزه تانية، يبقى 2. الغرزه اللي بعدها 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 كمان مرة 2. كل الغرز عليها تزايد لحد نهاية السطر. 1 2 6 كده 7 1 2 رقم 8 1 بسم الله الرحمن الرحيم 2. طيب كده بقى معانا كام غرزة يا بنات؟ بقى معايا 16 غرزة، 8 و8. انا كنت بشتغل على كل غرزة مرتين، تمام كده. هبتدي اشتغل بقى من السطر رقم 3 للسطر رقم 6، يعني 3 4 5 6 4 سطور ثبات بنفس العدد هو 16 غرزة حشو. بشيل الماركر وابتدي كل غرزة بيكون عليها غرزة واحدة بس. دي اول غرزة ومعايا لسه خيط البداية، بقى تاني شغالة عليه لغاية ما يخلص خالص كده 1. وارجع الماركر تاني، ماركر، دبوس، علامة، اي حاجة عندك اشتغلي بيها. وكل غرزة عليها غرزة واحدة بس لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وكمل كمان فوق منه 3 سطور، يعني في النهاية بيكون معايا 4 سطور ثبات ب 16 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم نقفل الرأس مع بعض.
رجعت لكم تاني كده، اشتغلت 4 سطور بدون تزايد ولا تناقص بالشكل ده. خلاص خلصت الشغل بتاعي. ممكن تقفلي الرأس بالشكل دوت، وممكن لو عاوزاها منتفخة شوية بس بنضيف ايه شوية فايبر ده، بس ده اختيار يا بنات. يعني هي عامة الموديل مش بنحشيه حاجة، بس انا عشان حابة بس ان الرأس تكون منتفخة شوية تدينا طبعا شكل احلى بالشكل ده. بصوا كده تكون واضحة اكتر. ونبتدي نقفل الرأس، وبعد كده نعمل مع بعض الأذن الودان. هبتدي ادخل هنا في الغرزة دي واشوف الغرزة اللي ورا، واخد كل غرزتين مع بعض واشتغل غرزة حشو. اشتغل كده 1 2. انا محددتش، يعني ممكن تكون هنا في غرزة سايباها بس مفيش مشكلة، انا كده كده خلاص كده بالشكل ده قفلت. انا بحاول كل 2 قدام بعض بس بقفل فيهم. 3 4 5 6 7. وزي ما قلت لكم الجزء الاولاني ده هو كده كده ايه خلاص احنا ساحبين، ممكن نكون ما اشتغلناهاش بس هي مسحوبة معانا خالص، مفيش اي مشكلة. كده بنكون قفلنا الرأس، رأس الخروف. هبتدي بقى اسحب الخيط بالشكل ده. مش محتاجة اسيب مسافة كبيرة، لا نسيب مسافة كبيرة عشان نخيطها في ايه في جسم الخروف. ونبتدي بعد كده نخيط في جسم الخروف. طب تعالوا نعمل بقى الأذن. نشتغل 4 سلاسل، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة، الف الخيط واخرج منها، بشد خيط البداية بقى في العقدة البداية. هنبتدي نشتغل بسم الله الرحمن الرحيم 4 سلسلة. 1 2 3 4. هسيب اول سلسلة وبروح لتاني سلسلة اشتغل فيها حشو، والتالتة تزايد انكريز تزايد، يعني بشتغل مرتين في نفس الفراغ كده. 1 2. واللي بعدها كمان رقم 4 انكريز تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين. 1 2. نسيب مسافة نخيطها في الرأس. وبسحب طبعا الخيط اللي هو خيط البداية بردك بيكون معايا في الرأس. نعمل الأذن التانية. 1 2 3 4. نسيب غرزة وأول واحدة بتقابلني اللي هي رقم 2 حشو تزايد تزايد. 1 2 1 2. بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب بقى إبرة التنظيف أو إبرة تكون فتحتها إبرة المنجد. دي يا بنات إبرة المنجد على فكرة، اللي هو بيخيط بيها المراتب واللحفة والتنجيد بتاعه كله، عشان بتكون فتحتها واسعة بتسمح بدخول خيط طبعا يكون سميك زي ما احنا شايفين. هو ده مش سميك بس متوسط سمك، بس بالنسبة لإبرة الخياطة هو بالنسبة لها طبعا خيط سميك، مش هتنفع معاكي إبرة الخياطة العادية. نبتدي بقى نشبك الودان في الجزئية دي. طيب قبل ما اشبك كمان اهو بصوا الخيط ده زيادة ادخل داخل الرأس، ابتدي اسحبه. واذا حسيتوا ان في حاجة خارجة بظهر الابرة كده بنثبته. طيب هرجع تاني بقى نثبت الاذن بتاعتنا كويس. نبدأ نخيط نثبت كويس جدا. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده خلاص خلصت. هبتدي بقى كل الخيط ده هدخل بيه للداخل. انا مش عارفة خرجت ليه من اللضمة، كنت هحاول ادخله بإبرة الكروشيه. وهاجي بقى هنا امشي واروح كده بالشكل ده.
وابتدي بقى كل الخيوط اللي معايا بره ادخلها داخل الشغل زي ما احنا شايفين. هسيبكم دلوقتي واروح اخيط الودن التانية بنفس الطريقة اللي احنا شفناها زي ما احنا شايفين وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني كده خلاص. الرقصة بتاعتنا زي ما احنا شايفين بالاذن تمام، وانا عملت رجل من الرجلين وهنعمل الرجل دي مع بعض دلوقتي. طبعا بنبتدي بنفس لون البشرة اللي هي طبعا احنا استخدمناها الرأس الخروف، ايا كانت بقى بني كافيه اسود زي ما انت حابه. زي ما احنا شايفين كمان اللي هو البيج الفاتح ده شوية بردك مش هتقول. بنكون على صباع واحد دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية دي ببتدي اشتغل 6 غرزة حشو. برتفع سلسلة وبشتغل بسم الله كده 1 2 3 4 5 6. شد خيط البداية. في الأرجل هي يعني تصميم بسيط جدا، ولا فيها تزايد ولا فيها تناقص. ببتدي اشتغل من السطر ده، يعني هشتغل 4 سطور على السطر ده من 2 لرقم 5، يعني 2 3 4 5 بنفس العدد 6 غرزة حشو. بدخل فوق أول غرزة وبسحب معايا خيط البداية. ابتدي اشتغل 1 كده 2 3 4 5 و6. وبكرر ده كمان 3 مرات بنفس العدد. هشتغل كمان 3 سطور بنفس العدد وارجع لكم نكمل مع بعض. حبيت اشتغل معاكم السطر رقم 5 كده 1 2 3 4 5. رقم 6 بقى هبتدي اغير اللون، يعني هدخل غرزتي اسحب الخيط واخرج، اخلي الحلقتين دول اجيب اللون الابيض، تسيبي منه مسافة بسيطة وتلفي الخيط حلقة على ده وتدخلي داخل حلقة، تسحبي الخيط وتخرجي منها، تشد خيط البداية تقفلي عقدة بداية. بيكون معايا على الإبرة حلقة بسحب من الحلقتين بقى الموجودين على الإبرة، بردك هسيب جزء بسيط من الكافيه وابتدي اقص الخيط. بسحب أطراف الخيط دي معايا كلها خلف الشغل. بشتغل 6 غرز على 6 غرز هم الموجودين عندي. الرجل الأولى بردك فيها سطر باللون الأبيض زي ما احنا شايفين كده 1 2 3 4 5 6. طيب طبعا في القدم التانية انا كنت اشتغلت لغاية هنا، وقفت. اي خيوط زيادة يا بنات بدخلها خلاص بقى داخل الرجلين نفسها. وقفت لغاية هنا وسحبت الخيط. بصوا بسحب الخيط كده واخرج واسيب مسافة من الخيط واقصه وبعد كده ادخلها جوه رجل. لكن انا دلوقتي ايه، هبتدي اشتغل على السطر التاني باللون الابيض تاني اهو كده 1 2 3 4 5 6. خلصت ال6 غرزة هبتدي ارتفع 3 سلاسل 1 2 3 وهجيب القدم التانية وابتدي اشتغل 6 غرزة حشو على 6 غرزة حشو التانيين دول كده 1 2 3 4 5. هي رقم 6 اهي 6 بردك 3 سلاسل
1 2 3. وشايفين بقى اول غرزة كانت عندي هنا اهي كده، 1 2 3 4 5 6. تمام. بدخل فوقيها واسحب منها الخيط ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب هنبتدي بقى نشتغل بشكل مختلف على جسم الخروف نفسه. كده احنا خلاص ربطنا رجلين الخروف مع بعض. نبتدي نشتغل ازاي؟ هبتدي اشتغل على الحلقة الامامية والحلقة الخلفية. على الحلقة الامامية مطرح ما انا موجودة برتفع 1 2 3 4 5. انا في الغرزة دي هروح للفرونت لوب الحلقة الامامية بس من الغرزة. يعني بصوا يا بنات، انا لما بدخل تحت الحلقة تحت الغرزة نفسها بيكون عندي حلقتين، فرونت لوب والباك لوب، الحلقة الامامية والخلفية. لما هاجي اشتغل مش باخد الحلقتين مع بعض، لا هاخد حلقة واحدة بس فرونت لوب بس، واعمل غرزة حشو. تاني بكرر 1 2 3 4 5، الغرزة اللي وراها حلقة امامية واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. انا كده معايا 18 غرزة عشان تبقوا عارفين العدد برضه. والغرزة اللي بعدها حشو. 1 2 3 4 5، واشوف ان الغرزة اللي بعدها وحشو. حتى على السلاسل بمشي بنفس الطريقة، 1 2 3 4 5 كده حشو. اشتغلت ايه كده؟ 1 صح كده، 1 2 3 4 5. هتقابلني بقى اول سلسلة، هبتدي اخد الحلقة الامامية منها واشتغل غرزة حشو واكرر 1 2 3 4 5، سلسلة رقم 2 حشو. 1 2 3 4 5 وحشو. ونبتدي نشتغل على القدم الاخرى، 1 2 3 4 5. دي اول واحدة اهي صح. لازم نعد يا بنات عشان انا طبعا ايه بنبقى خلف الكاميرا مش شايفة كويس اوي يعني. 1 2 3 4 5، والغرزة اللي بعدها حشو في الامامية، وهكذا حتى ايه نصل لنهاية السطر كده. 5 اهو، 1 2 3 4 5. واللي بعدها 1 2 3 4 5. اللي بعدها اهي باخد حلقة واحدة وحشو كده. فاضل لي غرزة، 1 2 3 4 5، واخر غرزة اهي باخد حلقة امامية منها. بقى لي كده الثلاث سلاسل اللي في الجهة دي، 1 2 3 4 5. اول واحدة في الحلقة الامامية اهي، 1 2 3 4 5، دي تاني واحدة واللي جاية تكون الاخيرة. ونبتدي نشتغل على نفس السطر تاني بس على الحلقة الخلفية. يعني بشتغل على كل سطر مرتين، 1 2 3 4 5 والسلسلة الأخيرة عليها حشو. طيب كده أنا خلصت السطر الأول زي ما احنا شايفين اهو. طيب يا رندا نبتدي بقى نشتغل على الحلقة الخلفية اللي هي الباك لوب بدون أي ارتفاعات زي ما أنا ماشية بردك. هي أول غرزة ليا باخد الباك لوب بقى المرة دي وأشغل حشو كده. 1 2 3 4 5 6. ودي الحلقة اللي احنا كنا سايبينها يا بنات. 7 8 9
10 11 12 13 14 عفوا 15 16 17 18. وفي المرحلة اللي جاية بفضل اكرر الخطوة اللي احنا اشتغلناها دي، ان انا اشتغلت مرة على الحلقة الامامية ومرة على الحلقة الخلفية السطر رقم 3 و4 بنفس الطريقة، و5 و6 برضك هيكونوا بنفس الطريقة، و7 و8 و9 و10 و11 و12 و13 و14 ونرجع 15 هيكون عندي بردك حشو 5 سلاسل حشو، وارجع لكم في السطر رقم 16 نبتدي نعمل تناقص مع بعض. وطبعا التناقص بيكون في الحلقة الخلفية اللي هي بيكون عند غرز الحشو فقط، ما بيكونش عندي في المكان اللي فيه 5 سلاسل حشو. هكمل بنفس الطريقة، ان انا طبعا ببتدي ادخل الغرزة الاولى اهي واشتغل حشو 1 2 3 4 5 واللي بعدها حشو، وهكذا 5 سلاسل حشو 5 سلاسل حشو على الفرونت لوب، وارجع على الباك لوب حشو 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 لغاية ما اوصل زي ما قلنا مع بعض للسطر رقم 15. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلصت خلاص السطر رقم 15 والسطر رقم 16. طبعا 15 كان عبارة عن حشو 5 سلاسل حشو لغاية نهاية السطر. على فكرة الباترون يا بنات الاساسي بتاع الخروف دوت كان فيه، انا عملت فيه بعض التعديلات، ان انا في المكان اللي في الخلف هنا كنت المفروض ان انا يعني في اخر السطر اللي بشتغل فيه حشو 5 سلاسل حشو، اخر 3 سلاسل كنت بسيبهم حشو زي ما هم بدون 5 سلاسل، بحيث ان احنا لغاية ما نرتفع بالارتفاع اللي احنا ارتفعناه دوت ببتدي بيكون عندي فيه 3 غرز فاضيين، على اساس ان انت طبعا تشبكي الدبوس فيهم. بس انا مش حاسه ان احنا محتاجين ان احنا نشتغل بالشكل دوت. اولا بالنسبه للبنات المبتدئات هتكون في لخبطه كتيره، ان احنا في اماكن بنشتغل فيها حشو بس، في اماكن بنشتغل فيها حشو 5 سلاسل حشو، وكمان هتحسوا ان الكشكشه دي مش كتير، وانا بحب الكشكشه دي كتير. فانتوا لو عايزين تمشوا بالطريقه دي مفيش اي مشكله، ان انت في السطر اللي فيه حشو 5 سلاسل حشو تشتغلي لغايه اخر 3 غرز بتخليهم حشو بس يا بنات. طيب دلوقتي هنبتدي نعمل تناقص على الحلقة الخلفية في السطر اللي احنا بنشتغل فيه غرز الحشو. التناقص عندي هيكون تناقص حشو تناقص، بكرر ده 6 مرات. هنشوف بقى عندنا هنا اول غرزة فيه اهي زي ما احنا شايفين تناقص، يعني بدخل هنا وفي الغرزة اللي بعدها كمان اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منه كده 1، واللي بعدهم بشتغلها غرزة حشو واحدة زي ما هي، وتناقص كمان يعني باخد الغرزة دي مع الغرزة دي اللي وراها، بدخل في حلقتين اسحب الخيط واخرج منهم وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين، نرجع الغرزة اللي بعدها حشو واحدة، تالت مرة فيها تناقص، والغرزة اللي بعدها شوف بس انا دخلت في انهي واحدة اهي اللي بعدها دي حشو واحدة، رابع مرة تناقص ديكريس 2 مع بعض، واللي بعدها حشو، خامس مرة باخد غرزتين بعدها حشو، سادس مرة والأخيرة عندي باخد غرزتين مع بعض. احنا طبعا في التناقص السحري ده بنشتغل على الحلقة الأمامية، لكن أنا طالما ماشية بشتغل شغلي كله في الحلقة الخلفية فبضطر أشتغل على الحلقة الخلفية بنفس الطريقة. وآخر غرزة حشو. السطر اللي جاي برجع تاني حشو 5 سلاسل حشو، ادي أول واحدة على الفرونت لوب اهي حشو الأول، وبعد كده 1 2 3 4 5 حشو، بكرر دوت لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي نعمل تناقص في السطر اللي جاي مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص السطر ده بنبتدي نعمل تناقص على كل الغرز. طيب السطر الاولاني اللي عملنا فيه تناقص بقى معايا 12 غرزة حشو بدل 18. السطر ده هنعمل تناقص على كل الغرز، هيكون عندي معايا 6 غرز حشو بس.
شوف بس اول غرزة عندي اهي، اول تناقص كده 1 2 3 4 5. طبعا هي عشان اتزقت خلاص بتكون صعبة شوية. 6 هما اخر غرزتين موجودين معايا في السطر الاخير بيكون على 6 غرز. ببتدي بس ايه الاول اروح لاول غرزة منهم اهي، بدخل بشغل حشو 1 2 3 4 5 وارجع بردك حشو 1 2 3 4 5 وحشو واكرر. كده تمام، بس انا مش عايزه الجزء ده يبقى فيه اي حاجه فاضيه. خلاص هبتدي اشتغل كمان 5 سلاسل ونيجي هنا على الحلقه الاخيره دي ونعمل غرزه حشو. تمام، هبتدي اسيب مسافه من الخيط واقص. دي عندي خيوط زياده، اي خيوط عندك زياده ومش محتاجاها احنا بنستخدمها استخدام الفايبر، يعني ما برميش اي قصاقيس خيط. انا طبعا مش هحشي لان زي ما احنا شايفين هو الموديل نفسه بالشكل ده اهو. الموديل نفسه بيكون محشي، يعني تحسوه ضخم كده مع نفسه. سحبت الخيط زي ما احنا شايفين من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، يعني لفيت الخيط وخرجت من الحلقة وسحبت الخيط خالص زي ما انتوا شايفين. وابتدي بس اقفل ايه الخيط والابرة الجزء اللي فوق ده، حاجة كده يعني لا تذكر، حاجة بسيطة جدا بس عشان ايه نكون اكدنا على شغلنا بالشكل ده. خلاص كده بصوا، ابتدي بقى ادخل. انا مش محتاجة الخيوط دي خلاص، فببتدي ان انا ادخلها داخل الشغل. وفي النهاية زي ما بنعمل ببتدي من اي فراغ ادخل كل الخيوط خلاص اللي عندي زيادة. وبعد كده بتبتدي تركبي الرأس. انا هنا زي ما انتوا شايفين بصوا مش محددة عدد سطور معينة، يعني من الكرانيش 1 2 3 رابع مكان هبتدي ايه بس اتاخر الشغل كده، وهبتدي اثبت الرأس عندي في المكان ده بالخيط وبالإبرة. وبردك هبتدي اضيف العيون. بسم الله الرحمن الرحيم، واحدة واحدة بس هنجيبها بعدين. هبتدي اضيف العيون. انا اخترت اللون البراون البني، لكن انتوا ممكن تشتغلوا بالاسود بالبني بالاخضر باللبني بالازرق، اي لون عيون انتوا حابينه بنبتدي ايه نزين بيه. الخياطة بتكون سهلة جدا. انا ببتدي اشتغل انا ببتدي اخيط هنا وهنا مع بعض. هوريكم جزء بسيط بس. عندي اهو بدخل من هنا وارجع ادخل كده هنا وبكرر. انا ارجع ادخل في الغرزة اللي ورا وادخل في الغرزة اللي امامي لغاية ما اثبت الرأس عندي في المكان ده، وبعد كده بدخل الخيط بتاعي لجوه. مش هطول عليكم، انا هثبت بقى الرأس مع نفسي وهركب كمان العيون مع نفسي. ولو حابين تعملوا خط اسود كده وشنب بسيط مفيش اي مشكلة. بالشكل ده زي ما احنا شايفين بنبتدي بعد كده بقى نجيب الدبوس. اي دبوس عندك، بس طبعا الحجم ده كبير على انه يكون دبوس، بس احنا اضطرينا نشتغل بخيط صوف متوسط السمك علشان خاطر يبان معانا في التصوير. الدبوس بنشتغله بخيوط قطن رفيعة يا بنات،
علشان خاطر ايه نقدر طبعا الحجم يكون صغير. ابتدي بقى اشبك الدبوس بتاعي في المكان ده اهو. وانتي طبعا بتحطيه في الشنطة، بتحطيه في الملابس، بتحطيه في اي حاجة انت حابة تزينيها في العربية. بتبتدي تدخلي الدبوس بين ورا القماش، وكمان بتسحبي معاكي ظهر الخروف بالشكل ده. طيب يا رندا، لو حابة انه يكون ميدالية في رأس المكان دوت، ببتدي اركب الحلقة المدورة، وابتدي اركبه ان هو طبعا يكون ميدالية. بالشكل ده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.